يسعد صباحكم حبيباتي، إن شاء الله نهاركم ورد وفل وياسمين. أصبحنا وأصبح الملك لله. اليوم مش نعمل بيكم جولة صغيرة في أكسيون، وقبل ما نخرج بيكم الأكسيون مش نشرب قهوتي ونعمل دورة في الدار، دورة صغيرة. أنا البارح ما بتش في الدار، معناها بيتي نظيفة والكل، كان بيت ولدي، نهبط نخمل بيت ولدي ونغسل عندي شوية ماعون، وبعد نمشي نعمل دورة في أكسيون. قلت هيا هات نشاركهم قهوتي، هذه قهوة كابوتشينو، وعندي هذوما هكا كعيبات خادمتهم بال noix de coco و yaourt flan. ونصبح عليكم اني بالورود، هاني هكا جلا ايامكم هكا خضرة منعنعه والكل مزيانه، شوف مسمعهم. ونزيد نوريكم الجرده متاعي كيما تعرفوها، الخضار شوفوا قداش مزيانه والكل، وعمال ما تكبر وتسمح. نشرب قهوتي وبعد نرجع نوريكم اش نعمل وما نعملش. هوني كما قلت لكم باش نخمل بيت ولدي، هذا في الشباك نتاعو عامله des plantes، شوفوا كيفاش سميحات. هوني خملت له فرشو هكا، خملت له الفرش نتاعو، البيت نظيفة كيما تشوفوا. هيك الكازوزه باش نهزها نتفكرها نخليها غادي هكا، تشوفوا البيت نظيفة ما فيها حتى شيء. ها شوفوا هالباركي والكل. وبعد نتعدى نغسل الماعون ونواصل. بعد ما شربت قهوتي وعملت فرش ولدي كما وريتكم، جارتي دقت عليا جابت لي شوية خضرة من الجرده، نوريكم الخضرة اللي جابتها لي باش يشوفوا مازال التراب نتاعو. نوريكم هوني عندنا برشا جرد ويخدموا برشا، شوفوا محلاه الفجل الاصفر. شوف هذايا الفجل، وهونية كيما تراو هذيا البصل، شوفوا محلاه والوريصات جويدات والكل مازال كيبدا يطلع. ريتو حق جيراني هونية بحذايا باهي، نعاونوا بعضنا هكا، نودوا بعضنا، كي نطيب هكا نعطيهم، هما زادا كيف كيف يودوني بحوايج هكا، وقت الخضرة يجيبولي في كتواتي في المناسبات والكل يودوني. ما الحق البلاصة اللي نسكن فيها هذه عندي 28 سنة الدار هذه نسكن فيها، الحق جيراني الله يرحم والديهم رغم اللي هما قوره وتجيهم رحمتهم نتاع بلادهم. هوني كيما تراو le plan de travail، شوفوا النبتة نتاعي قبل، شوفوا محلاها. هذه من هيك الصغيرات اللي ولدتهم النبتة الكبيرة، وريتكم النبتة الكبيرة، هذوما الصغيرات نتاعها غرستهم، خليتها هكا فوق ال micro-ondes. هوني هكا كيما تراو plan de travail نتاعي نظيفة، هوني هكا عامله النت تراو فيه بخر، شوفوا كوزينتي نظيفة، مش كاملة نظيفة، راني نعمل بال partie بال partie حتى لهوني. اني تو نكمل معاكم ونوريكم. كيما قلت لكم البنات مش نعمل بيكم دوره في اكسيون اليوم، مش نوريكم tout ce qui est تجميل وماسكوات والكل. نبدا لكم بشوية بشوية. شوفوا هنا des fonds de teint، هوني هذا كلهم les miroirs والكل. شوفوا فما حوايج دخلوا مزيانين، هذوما des mallettes، شوفوا les mallettes هذوما محلاهم، هذوما des trousses، شوفوا في الالوان الكل، troussettes troussettes troussettes. هونية نوريكم. عندهم برشا حوايج جابوهم جدد ومزيانين. هذوما pour salle de bain، تشوفوا فيه هذا pour salle de bain مكتوب عليه، شوفوا هكا مكتوب pour salle de bain. هذايا زادا salle de bain، وهذايا salle de bain. هذوما زادا pour la salle de bain. شوفوا bombe de bain، هذوما pour la salle de bain. هذوما للصغار، tout ce qui concerne الصغار pour salle de bain. هذوما زادا هذايا savon ما هذه بلاصة الصابون، كلها صابون صابون وكل. هونية هذايا كل ما هو ماسكات، هذم كلهم ماسكات نتاع وجه. هونية بداو يجيبوا في حوايج الصيف. هذوما حوايج البحر، tout ce qui est المظلات، le bronzage، ال crème solaire، هذوما كل ما يخص البحر. هذوما مناشف نتاع بحر، تشوفوا فيهم تشوفوا فيهم. نزيد نديكم هونية. هذايا للشعر، زيوت للشعر هذوما، وهذايا ماسكوات. نعمل لكم دورة هون. هذوما des masques gold mask، هذوما فيهم كي نوع الذهب. هذوما des miroirs. هوني الكريم والفازلين والكل، شوفوا. هذه تعرفوها aloe، هذه aloe vera. Oups، هذه نيفيات والكل. هوني الشامبونات، gel douche، هذوما كلهم gel douche. شوفوا هذوما تايتي، هذه مارسيل، هذوما سانكس، نيفيا، الموليف، هذايا دوف. mais ننصحكم الدوف le meilleur هو هذا ال bleu، ما تاخوش هذا الاخضر ولا هذايا ال beige. ال meilleur في الدوف هو اللي تبدا وحده bleu. هذوما tout ce qui est déodorant، هذوما stick هذوما déodorant، وهذوما déodorant. هوني نعمل لكم دورة في les parfums. هذا homme، هذا déodorant homme، tout ce qui concerne الرجال. هذايا gel douche نتاع الرجال. شوفوا هذايا 4 en un، 4 في 1. هذايا des gels، هذوما زادا gel douche homme، هذا الكل homme. نيفيا هذايا homme aussi، protection pour homme، des bruts، هذوما des trousses pour homme. هذوما rasage، هذايا كل رجال. وبعد نوريكم نمشي معاكم ونشوفوا. هذايا هوني كل ما هو حلويات، شوكولاتات، هذا كل شكالط شكالط، كل des chocolats، كل des chocolats، كل des chocolats. ونوفى معاكم الفيديو. وفي الفيديو الجاي نوريكم شنو شريت من اكسيون، الجديد اللي شريته من اكسيون. ونقول لكم ما تنساوش ال like والاشتراك في القناة وال partage، ويجعلوا في ميزان حسناتكم. والى اللقاء في الفيديو الجاي.